السلام عليكم. مرحبا بكم على قناة ماريا كرياتيف. أهلا بكم حبيباتي معنا اليوم في أشغال جديدة بالكروشي. اليوم حبيباتي راح نعمل وردة بالكروشي، كنتوا طلبتوها في التعليقات. المرة اللي فاتت خدمت الورقة تاع الوردة، اليوم راح نخدم الوردة. قبل ما نبداو في الفيديو ما تنساوش حبيباتي دعمي بالليجام. وبالنسبة للمشاهدات الجدد إذا حابين تشوفوا أشغال بالكروشي جديد الموضة النسوية، ما عليكم إلا متابعة قناة ماريا كرياتيف. لما نطول عليكم يلا نبداو في الشغل تاع اليوم. نبداو بسم الله. نديروا سلسلة من حوالي 40 حلقة على حسب الحجم تاع الوردة. أنا راح ندير الحجم المناسب اللي يساعدني 40 حلقة. 2 3 4. للمبتدئات درت لكم سلسلة كاملة لتعليم الكروشي، اللي تحب تشوفها تدخل القناة. 38 39 40. هذه السلسلة تاعي من 40 حلقة. نزيد 3 حلقات. دوك نقولك معلاه. نزيد حوالي 4 حلقات. 4. شفاو على العدد، يعني خليت حوالي 11 حلقة ودرت عمود بلفة. عمود بلفة. الآن 4 حلقات. ندير 2 3 4. نفس الشيء نخلي 4 حلقات من الجهة السفلية وندير عمود بلفة. نفس الشيء 4 حلقات، وهنا أخلي 4 حلقات أخرين وندير عمود بلفة. نكمل بنفس الطريقة. نكملوا للأخير بالطريقة هذه. ندير 4 حلقات وعمود بلفة. الباترون تاع الوردة هذه ولا أسهل، ليه تكملوا الخدمة وتجي حاجة مليحة. هذه السلسلة تاعي، هاي الطريقة تاعها كيف ما. نزيدو نكملوا المرحلة الأخرى. ندور الجهة الثانية. راح ندير صدفة بالطريقة هذه، تبعوا معايا للأخير. ندير عمود بلفة. نزيد عمود آخر بلفة. نزيد عمود بلفتين. وعمود آخر بلفتين. نرجع ندير عمود بلفة. ونزيد عمود آخر بلفة. نوصل العمود هذا نديرو منزلقة. نتحصلوا على صدفة بهذا الشكل. نفس الشيء ندير عمود بلفة. عمود تاني بلفة. الثالث نديرو بلفتين. الرابع بلفتين. الخامس بلفة. السادس بلفة. وفي العمود هذا نديرو منزلقة، وبنفس الطريقة حيكونوا باقي الصدفات. هذه الأخيرة، الأول بلفة، الثاني بلفة، العمود الثالث بلفتين،
الرابع بلفتين، الخامس بلفة، السادس بلفة، العمود السابع منزلقة. هذه الصدفة الأخيرة. وصلوا على الشكل هذا كما راكم تشوفوا، تقريبا يجي دائري، مع ان بديناه بسلسلة كما راكم تشوفوا. نثبتوا في الأخير فقط، نثبت الخيط تاعي مليح باه ما تخسرليش الخدمة. الآن الشكل النهائي راح نكمله بالإبرة والخيط العادية. نجيب الطرف تاع هذا الشغل اللي درته، نلويه بهذه الطريقة، نحاول نثبته بالخيط. وبعد بنفس الطريقة كل مرة ندور الصدفة اللي درتهم ونخيطهم في نفس التوقيت. وبنفس الطريقة نكمل الباقي الصدفات. من الأفضل التثبيت يكون مليح باه الخدمة تجي واضحة. نفس الطريقة هكذا. بشكل دائري. هذا الشكل النهائي. هذا بعدد صدفات أكبر درتو بهذا العلان. كي ديروها بالكوتون يجي أحسن وتجي الخدمة متبوقة. هذه تقدروا تزينوا بها الفساتين، القنادر. هذه درتها سيغتات البنتي، ولا ديروها اكسسوار. هذا هو الباترون تاع الوردة تاع اليوم خدمتها معاكم. ان شاء الله تكون الفيديو تاع اليوم واضح وتكون الفكرة وصلت لكم. انتظرونا في اشغال اخرى للكروشي. ما تنسوش حبيباتي دعم القناة باللجام، واذا حبيتوا اشغال اخرى ما تنسوش متابعة القناة مع ضغط الجرس ليصلكم الجديد. الى اللقاء حبيباتي في حلقات اخرى. سلام.